عرين الرجال، يا بيت لحم سليلة الأخيار، هبطت عليك الشمس تاج مناري، يا بيت لحم أضأت فيك قريحتي، فزرعت في قلبي جذور الدار، ووجدت فيك كنوز إحساس من الياقوت في بحر من الأسرار، وضربت صخرك بالبروق مفجرا نبعا من الألحان والأشعار. إني عهدت الأرض فيك صبية تختال تحت الشمس والأمطار، وعشقت فيك سنابلا سبحت على كتفيك شلالا من الأوتار، وعواصفا لطمت زوارق مهجتي بصهيل عشق من رياح النار، وأنا بأتوني الحياة متيم والعمر ما نصليه بالأخطار، العمر ما نزكيه بالآلام ما نمضيه في الطوفان والإعصار، بالجرح أحسب عمر كل دقيقة، بالجوع بالإرهاق بالإبحار، العمر ليس سكون شريان ولا فرشا من الأحلام والأزهار، أو امتطاء جواد عشق أبيض، أو يخت فردوس من الأقدار، العمر ليس وليمة كبرى ولا طبقا من البلور والأثمار، فاسأل عن الليث المهاجر إنه صنع الحضارة في غد الأقطار، من بيت لحم إلى النجوم رجالها ركبوا هدير الموج والأسفار، دخلوا حقول الفكر من أبوابه، حصدوا ثمار المجد والأنوار، ونسائها أبدعن في مد الجسور ونقل باقات من الأفكار، يا بيت لحم الكوكب الإنسان، يا نجم الخلود ومشعل الإصرار، يا بيت لحم بكل دفء الحب في عيني أنت كبيرة المقدار.